xwî bûye. Dara lêxwatinê ye û fayda xwe jî pir e. طبعا vaya dibare, vayê reş, lûnê xwe reş e û nisbetê karbon tê de 55 heta 56 e û dige 58, dige 85. Nisbetê proteîn jî tê de 17. دجاج والسماد الأخضر û vana jî her yek nisbeta muxtelif ji azot, ji fosfor û ji potasyum tê de heye. أنواع الأسمدة me got سماد jî ku me careke din eger biçanda jî baz de zûra elfatên dernekeve. Lena xeynî xwe mirov ku nisbetê me jî zor. Zor çavê nebze serwan wan jî û mera xwe jî ku adrar. Madam ku me حيوية نشط مواد حيوية وتحدث وتنشيط وتحرك النمو. أعراض زيادة عنصر يعني كل عنصر زيادة به نیم نتیجه به نبات مش نابه. الروابط الكيميائية بين الذرات والجزيئات. في جمجمة الطاقة النووية، الطاقة الأسعار المنخفضة، تحسين الصحة العامة، عدم النفاذ. الطاقات المتجددة. بيجي تكمن أهمية البحث وهي شيء كبير جدا، وقرر يكون عن طريق نفايات الشعب، الإشعاعات النووية. الطاقة الحرارية الأرضية، ماكو أرض جمع نظامي إنه جارنا. عشوائي فلا يولد عندنا الليزر. والانتقال المحفز او الانبعاث المحفز هون كذا تقولي نولد طاقة، جارهي تقولي نخلق طاقة، هرجي تقولي يعني كل دخولين فعندك متتشاركي. عملية هي عن طريق الأداة الشائعة البطارية، يعني بمنظوري هو بطارية تقنيات معقدة. نمو الجراثيم، يعني فترة انه الجراثيم او بس مثلا جراثيم بكي بس ما حيوية تنشط المواد حيويا وتحدث وتنشيط وتحرك النمو وتكاثر الكائنات الحية دقيقا نافعة وهروي. مشروعات نوزة مسلم، فريان وآفين راح يتحدثوا عن مشروعنا. أولا عندي الخراجات. الخراجات يستعملوا إذا كان في حال الالتهابات الحادة، في حال الالتهابات الحادة المريض يشعر بالألم. اختراع أول جهاز ليزر في نطاق الضوء المرئي. ثالثا راح نحكي عن مبادئ أساسية لتوليد الليزر. في موجة الليزر، موجة الليزر، موجة الليزر، لأن قال فوتونات يعني فوتون. بس ليزر تشقص وني بيدكين نفس الزمان خو يعني طول موجة خو ونفس المسار طالع. وأنا كنت أول كان تشقص برد الدوري شعر خو ما بنفس الوقت. زود الازدواج ما مش مصر. تمام، كل حرفية داوي المختار يزيد بالمصر.